عزيزي المشاهد، أنت الآن على قناة قلب الفيلم. يا ريت تدعم القناة بلايك واشتراك وتفعيل الجرس. بيبدأ فيلم الليلة مع صحفية جميلة جدا اسمها روبن، وكانت شاطرة جدا في شغلها، وهي الدينامو بتاع الجريدة، ومن غيرها كل حاجة تبوظ. ومديرة الجريدة بتحبها جدا ومعتمدة عليها في كل صغيرة وكبيرة، وكمان أصحابها في المجلة بيحبوها جدا، وما عندهاش عداوة بينها وبين أي حد. وعلشان روبن شايلة الجريدة ما خدتش أجازة من 5 سنين. بعد كده روبن بيجي لها بوكي ورد غالي جدا، وكان من حبيبها فرانك اللي بقاله فتره طويله ما شافهاش بسبب شغلها في الجريده، وكمان بعت لها مع الورد دعوه عشان يتعشوا مع بعض بالليل. وقتها روبن ما كانتش عاوزه تروح علشان ما عندهاش اي وقت تضيعه، لكن خافت ان فرانك حبيبها يزعل منها. وفعلا بالليل بتلبس فستان اسود جميل، وراحت قابلت فرانك اللي كان فرحان بيها جدا. ساعتها فضل يلومها لانه مش عارف يقعد ويتكلم معاها. راحت روبن اعتذرت ليه وعرفته انها مشغوله جدا. بعد كده فرانك بيقول لها غمضي عينيكي، وفعلا بتعمل كده. ساعتها اتفاجئت ان فرانك عامل لها رحله لمده 6 ايام على اجمل جزيره في العالم، وروبن كان امنيه حياتها انها تروح الجزيره ديت، وبنعرف انها موجوده في المحيط الهادي. راحت ما فكرتش على طول وقررت انها تاخد اجازه لان دي امنيه حياتها. وفعلا كلمت المديره اللي ما كانتش راضيه في البدايه لان الجريده معتمده عليها في كل حاجه. راحت روبن طمنتها انها تظبط كل حاجه قبل ما تسافر. وفعلا تاني يوم الصبح بتاخد اول طياره مسافره، وفرانك كان فرحان وسعيد جدا لان حبيبته روبن موجوده معاه. لكن علشان يوصلوا للجزيره لازم ياخدوا طياره خاصه تانية لان الجزيره وسط الميه. وقتها بيقابلوا طيار متقاعد اسمه كوين، وروبن لما شافته وهو بيصلح الطياره خافت جدا. راح كوين طمنها وقال لها دي مشكله صغيره وانا متعود على كده. راحت اتكلمت مع فرانك وعرفته انها قلقانه جدا من الطياره وكمان شكل الطيار، وكانت عاوزه تلغي الرحله. راح فرانك طمنها وقال لها انا سالت عليه وعرفت ان هو احسن طيار في المكان، ونجح فرانك انه يهديها ويقنعها. بعد كده هما الثلاثه ركبوا الطياره. بعد شويه بنشوف بنت جميله جدا وزي الصاروخ واسمها انجل، وبنعرف ان هي حبيبه كوين الجديده اللي عرفها بس من كام يوم، ورايحه معاه عشان تتفسح معاه على الجزيره. وقتها هما طايرين بالطياره، وروبن لاحظت ان كوين شخص مش طبيعي لانه بيعمل حاجات غريبه مع حبيبته انجل وهو سايق الطياره. وفعلا بعد فتره صغيره بيوصلوا الجزيره، وفرانك وروبن كانوا مستمتعين جدا بالمناظر الطبيعيه الخلابه. علشان كده روبن شكرت فرانك جدا علشان حقق ليها امنيتها. وفي اول يوم ليهم على الجزيره طلعوا على البحر وكانوا فرحانين جدا ومستمتعين. وبالليل بنشوف فرانك وهو فرحان جدا لان حبيبه قلبه موجوده معاه. علشان كده فرانك استغل الفرصه واستغل الاجواء الجميله. وقتها طلع خاتم من جيبه، وساعتها قرر ان هو يخطب روبن رسمي. وقتها روبن اتفاجئت من اللي عمله وكانت متردده شويه لانهم لسه ما عرفوش بعض كويس، لكن في النهايه روبن وافقت ولبست الخاتم. بعد كده هما الاتنين بيرقصوا ويشربوا ويغنوا وعاشوا حياتهم. فجأة روبن بتشوف الطيار كوين سكران ومش قادر يصلب طوله، ونصحته انه يخف شرب شوية. قال لها ما اقدرش اعيش من غير ما اشرب. تاني يوم الصبح روبن وكوين كانوا موجودين على البحر والدنيا معاهم تمام وعشرة على 10 ومفيش احسن من كده. فجأة مرة واحدة بيجي الروبن تليفون من المجلة، وساعتها المديرة بتعرفها ان لازم تقطع الاجازة بسرعة لان في مشكلة كبيرة في الجريدة ومحدش يعرف يحلها غيرها. وقتها روبن المكان عجبها جدا وكانت عاوزة تقضي الاجازة هي وحبيبها فرانك. راحت المديرة بدأت تهددها انها تفصلها من المجلة وتحطم حياتها، والمديرة عرفتها انها تعوضها عن الرحلة دي برحلة احسن منها. وقتها روبن زعلت جدا وما كانتش عارفة تتصرف ازاي او تعمل ايه، لكن في النهاية عرفت المديرة انها تاخد اول طيارة وترجع بسرعة. بعد كده بنشوف الطيار كوين اللي عايش حياته مع حبيبته الجديدة انجي، ومقضيينها هما الاتنين ضحك وهزار. بعد كده روبن بتخبط على الباب وعرفته على اللي حصل وطلبت منه انه يرجعها المطار بسرعة. راح كوين قال لها انا اسف جدا، انا في اجازة مفتوحة مع حبيبتي انجي. ساعتها روبن عرضت عليه مبلغ كبير جدا علشان كده كوين وافق. وفي المشهد التاني بنشوف روبن وهي بتحتذر لحبيبها فرانك علشان هتسيبه لوحده وترجع الجريده. راح فرانك زعل منها جدا وعرفها انها بتحب الشغل اكتر منه، لكن روبن فرحته لما عرفته انها قبلت منه الجواز، وكمان قالت له الجريده تعمل لنا رحله تانية على حسابها. وفعلا في اخر النهار كوين وروبن بيتحركوا علشان يركبوا هما الاتنين الطياره. وساعتها روبن اعتذرت لكوين لانها قطعت الاجازه بينه وبين حبيبته انجي. راح قال لها الفلوس احسن منها. بعد كده بيركبوا الطياره ويطيروا هما الاتنين، وهم طايرين روبن اتكلمت معاه وعرفته انها شغاله في جريده مشهوره جدا. وفعلا كوين بيشوف صورها في المجله، لكن وقتها روبن كانت خايفه جدا من كوين علشان عارفاه بيشرب بشراسه لانها شافت الطياره مليانه كحوليات. فجاه مره واحده الجو بيقلب وتقوم عاصفه وامطار ضخمه جدا، وروبن من المنظر كانت خايفه جدا ومرعوبه.
علشان كده خدت حباية المهدئ بتاعتها. بعد كده كوين حاول يسيطر على الطيارة، لكن الطقس كان أقوى منه وفضل يحرك في الطيارة يمين وشمال. وقتها حاول يستخدم جهاز الإرسال علشان يطلب المساعدة، لكن للأسف جهاز الإرسال بيبوظ. وساعتها كوين عرف إنه لو كمل الرحلة الطيارة تنفجر بيهم. علشان كده كوين قرر إنه ينزل بالطيارة على أقرب جزيرة تقابله. في المشهد اللي بعد كده بنشوف فرانك اللي مقضيها سهر وشرب على الجزيرة وعمال يعاكس في البنات اللي بترقص. وساعتها استغل إن حبيبته مش موجودة معاه، علشان كده كان بيعمل اللي هو عاوزه. وبنرجع للطيارة مرة تانية وبنشوف كوين هو بيدور على أقرب جزيرة ليه، وفعلا بعد شوية بيشوف جزيرة من بعيد وبدأ يقرب ليها، لكن العاصفة كانت قوية جدا وما كانش عارف يتحكم في الطيارة. علشان كده الطيارة بتخبط منه على الأرض، وللأسف الأجنحة بتاعتها باظت وما ينفعش تشتغل مرة تانية. لكن هما الاتنين كانت حالتهم كويسة جدا ومفيش حد اتصاب فيهم. وبنعرف إن الجزيرة ديت تقريبا محدش وصل ليها من البشر. ولما طلع عليهم النهار روبن بتحاول تتصل بالتليفون علشان تكلم اي حد يساعدهم، لكن وقتها للاسف ما كانش فيه اي تغطيه. راح رمت التليفون لانه ملوش اي لازمه. بعد كده كون بيتكلم معاها وعرف ان الطياره ما ينفعش تشتغل مره تانية ولازم نساعد بعض ونصبر على الجزيره لحد ما نشوف اي طياره او مركب قريبين لينا. وساعتها عرف ان معاه مسدس الانقاذ، وللاسف ما كانش فيه غير طلقه واحده، وعرف انه هيستخدم المسدس اول ما يشوف طياره قريبه منهم. لكن روبن اتعصبت عليه جدا وعرفته ان هو افشل طيار شافته في حياتها، علشان كده طلبت منه يرجع لها الفلوس اللي خدها منها. بعد كده كون بيحاول يهديها وعرفها ان لازم يتعاونوا مع بعض علشان ينقذوا نفسهم من على الجزيره. بعد كده بنشوف فرانك اللي بيجيله تليفون من الجريده يعرفوا ان روبن ما رجعتش لحد الان. ساعتها فرانك بيجلج عليها جدا وحس ان في حاجه حصلت ليها وما كانش عارف يتصرف ازاي او يعمل ايه. في المشهد التاني بنشوف كوين بيطلب من روبن انها تساعده وتيجي معاه تدور على ميه علشان يشربوا بيها. وفعلا هما الاتنين بيدوروا في كل مكان في الجزيره لحد ما شافوا شلال كبير وفعلا بيقربوا منه. فجاه مره واحده روبن شافت خنزير بري كان عاوز يهجم عليها، راحت خافت منه ونزلت الميه. راح كوين قال لها ده حيوان اليف وما تخافيش منه. بعد كده طلب منها انها تطلع من الميه بسرعه. راحت روبن قالت له مش قادره لان في حاجه دخلت في بنطلوني. وقتها كون قرب منها عشان يساعدها، وساعتها اتفاجئ ان في تعبان في البنطلون بتاعها، علشان كده طلب منها ما تتحركش وفعلا نجح ان هو ينقذها من التعبان. بعد كده بنشوف فرانك حبيب روبن وكان معاه جيني حبيبه كوين وهو واخد طيارة خاصة وبيدور على حبيبته في كل مكان. وبنرجع للجزيرة مرة تانية وبنشوف كوين وروبن بيتعاونوا مع بعض وبدأ يعملوا خيمة عشان يناموا فيها. وكمان كوين نجح انه يصطاد طاووس وشواه على النار وظبطه خالص. وروبن عجبها الاكل وبدأت تاكل بشراسة. في الوقت ده حست ان كوين راجل طيب جدا بس اللي يقرب منه ويفهمه، لكن عنده شوية مشاكل زي كل الناس. تاني يوم الصبح روبن كانت نايمه في الطياره، وقتها سمع صوت طياره بتقرب منهم. راحت بسرعه جرت على كوين اللي كان رايح في سابع النومه بسبب الشرب اللي بيشربه. راحت روبن خدت المسدس من جيبه وحاولت انها تنشل على الطياره علشان تلفت انتباه الطيار، لكن للاسف ما عرفتش تستخدم المسدس والطلقه جت في الشجره وولعتها. وراح كوين اتخض وقام من النوم بسرعه ولمها جدا على اللي عملته لان دي اخر طلقه معاهم. بعد كده بتشوف فرانك وانجي بيدوروا عليهم في كل مكان. في المشهد التاني بتشوف روبن وكوين قرروا يدوروا على اي حد عايش على الجزيره وهم ماشيين، للاسف الارض بتنهار بيهم وهم الاتنين بيقعوا ويصابوا، لكن نجحوا بصعوبه انهم يخرجوا من وسط الجبل. بعد شويه كوين بيتفاجئ بعقرب سام ماشي على راس روبن. راح طلب منها انها تثبت وما تتحركش ونجح ان هو ينقذها. بعد كده هما الاتنين بيلفوا في كل مكان على الجزيره وللاسف ملقوش اي حد موجود. وقتها اليأس والاحباط بدا يسيطر عليهم وحس ان هم خلاص هيموتوا على الجزيره. وفي عز التعب والارهاق روبن بتقول لكوين المكان عاجبني جدا. راح قال لها يا حبيبتي ما تخافيش هنموت احنا الاتنين هنا. وقتها حس ان روبن عبيطه شويه ومش مقدره الخطر اللي هم فيه. راح اتعصب عليها وقال لها لازم تسمعي كلامي والا كل واحد يمشي في طريق. راحت روبن خافت جدا وبطلت كلام. فجأة روبن بيشوف بالمنظار بالبعيد قارب كبير قريب منهم، وقتها الامل والفرحه رجعت ليهم، علشان كده نزلوا بسرعه من فوق الجبل وخدوا قارب النجاه الموجود في الطياره وبدا هما الاتنين يقدفوا ناحيه المركب الكبير. لكن لما قربوا منه اتفاجئوا ان هو مركب قراصنه، عشان كده رجعوا بسرعه مره تانية لان القراصنه لو شافتهم هتخلص عليهم او يطلبوا منهم اي فديه. المفاجاه ان القراصنه هم كمان شافوهم، علشان كده هما الاتنين اتحركوا بسرعه قبل القراصنه ما توصل ليهم وبدا القراصنه يضربوا عليهم نار. لكن روبن وكوين نجحوا ان يهربوا منهم وجروا واستخبوا وسط الجبل. لكن للاسف القراصنه عرفوا مكانهم وكانوا خلاص هيضربوهم بالنار ويخلصوا عليهم. راحت روبن شغلت دماغها وضحكت عليهم وقالت لهم انا عارفه مكان دهب كتير على الجزيره. وفعلا القراصنه بيصدقوا كلامهم ويمشوا وراهم. بعد كده روبن وكوين نجحوا انه يهربوا منهم وفضلوا يجروا لحد ما وصلوا لاعلى حته في الجزيره، وللاسف القراصنه كانوا بيجروا وراهم. وقتها ما كانش فيه غير حل واحد قدامهم انهم ينطوا من اعلى حته في الميه. وقتها روبن كانت خايفه جدا ومرعوبه. راح كوين بدا يشجع فيها وفعلا بيقفزوا هما الاثنين من اعلى حته في الجزيره. وبنرجع مرة تانية لفرانك حبيب روبن اللي زعلان جدا على حبيبته. وقتها انجل حبيبة كوين كانت موجودة معاه. راحت قالت له ما تعملش في نفسك كده، هما الاتنين مع السلامة.
وفرانك لاحظ ان انجل مش زعلانه على حبيبها. وفي المشهد التاني بتشوف كوين وروبن اللي نجح ان هم يوصلوا للشط، وروبن كانت تعبانه جدا من المسافه اللي قطعوها في العوم. وساعتها كوين كان فرحان جدا انهم نجحوا انه يهربوا من القراصنه، عشان كده قرب لروبن وبسها، وهي كانت خلاص هتندمج معاه، لكن افتكرت حبيبها فرانك وعرفت كوين انها مخطوبه وما ينفعش تعمل كده. راح كوين احترم كلامها وما رضيش يغصب عليها، على الرغم ان هو زعل جدا لانها بنت زي القمر. بعد كده هما الاتنين مشوا في الغابه عشان يوصلوا للمكان اللي كانوا عايشين فيه. فجاه بيشوفوا طياره قديمه من ايام الحرب العالميه موجوده بين الشجر. بعد كده بنرجع لفرانك اللي راح مع انجل الغرفه بتاعتها، وبدات تعمل حركات غريبه قدامه لانها كانت عاوزه تشجعه عشان يدخل معاها في علاقه. ساعتها الشيطان بدا يسيطر على فرانك، وللاسف فرانك بيعمل معاها شاي باللبن ويخون حبيبته لاول مره. والصبح فرانك كان بيلوم نفسه وندمان جدا على اللي حصل. راحت انجل قالت له عادي انا مش هعرف اي حد، وعرفته ان دي مش اول مره ليها تخون كوين. راح فرانك استحقرها جدا لان هي السبب في اللي حصل. وبالليل كوين وروبن بيقربوا لبعض. ساعتها حست ان كوين هو الراجل اللي بتدور عليه واللي بيخاف عليها وعاوز يحميها باي طريقه. بعد كده كوين بيسالها عن حبيبها فرانك، راحت عرفته انها بتحبه جدا علشان هو مخلص ليها وعمره ما خانها. تعالى شوفي يا اخت اللي عمله مع انجي. بعد كده روبن بتساله عن حبيبته انجي، قال لها دي مش حبيبتي، دي واحده ماشيه معايا عشان خاطر الفلوس، وانا بتسلى معاها لحد ما تفرج، وعمر ما فكرت فيها انها تكون شريكه حياتي. تاني يوم الصبح روبن كانت نايمه واتفاجئت ان كوين بيفك جناح الطياره القديمه. راح اتكلم معاها وعرفها اللي هو عاوز يعمله، وفعلا روبن بتقتنع بالفكره بتاعته وكمان بدات تسحب معاه وتساعده. وهم في الطريق كوين بدا يتكلم معاها وعرفها ان هو بيحبها جدا واتمنى ان كان شافها من زمان. ساعتها روبن فرحت جدا لما سمعت منه الكلام ده، لكن للاسف عرفته انها بتحب فرانك. وفي المشهد التاني بتشوف فرانك وهو زعلان جدا بسبب اللي عمله مع انجي. راحت اتعصبت عليه وقالت له انت مش راجل. بعد كده صاحبه بيعرفه ان فريق الانقاذ هيبطل بحث عن روبن لان مفيش امل انها تكون عايشه. راح فرانك زعل جدا من كلامه لان حبيبته روبن خلاص ماتت ومش هيشوفها مره تانيه. وفي المشهد اللي بعد كده روبن وكينو بيتعاونوا مع بعض وبدأ هما الاتنين يصلحوا في الطيارة، وفعلا بعد مشقة وتعب نجحوا هما الاتنين يصلحوا الطيارة. فجأة مرة واحدة القراصنة هجموا عليهم وبدأ يضربوا عليهم نار، وللأسف كينو وقتها اصاب إصابة خطيرة، وروبن جرت عليها عشان تساعده ونجحت انها تركبوا الطيارة بسرعة قبل ما القراصنة توصل ليهم. وفعلا كينو رغم إصابته بيشغل الطيارة، وقتها القراصنة فضلت تضرب عليهم نار من كل مكان، لكن كوين نجح ان هو يطير بيها. ساعتها واحد من القراصنة بيضرب طلقة بالغلط راحت دمرت المركب اللي فيه. بعد كده كوين بدأ يعلم روبن طريقة الهبوط بالطيارة عشان لو حصل له أي مكروه تعرف تنقذ نفسها. وبنرجع لفرانك اللي بيعمل حفلة وداع لحبيبته وجامع كل أصحابه وأحبابه على الشط. بعد كده كوين بيفقد الوعي وروبن بدأت تسوق الطيارة بنفسها لحد ما نجحت إنها توصل للجزيرة اللي كانوا فيها. راح فرانك وأصحابه لما شافوا الطيارة جروا عليها عشان يساعدوهم، وقتها لما شاف حبيبته روبن لسه عايشة ما كانش مصدق نفسه وبيودوهم المستشفى بسرعة عشان يتعالجوا. بعد فترة كوين بدأت تسترد صحتها والإصابات اللي فيها بدأت تخف. راح فرانك راح عندها عشان يطمن عليها. ساعتها بيقول لها على اللي حصل بينه وبين إنجي واعتذر ليها لأنه خانها، لكن الغريب وقتها إن إنجي ما كانتش مهتمية بكلامه علشان كانت بتفكر في كوين الراجل اللي ألف واحدة تتمناه. علشان كده تاني يوم راحت المستشفى عشان تطمن عليه، ولما شافها كوين فرح جدا وما كانش مصدق ان هي جايه تزوره. بعد كده روبن شكرته جدا على اللي عمله معاها وعرفته انها قضت معاه اجمل 6 ايام في حياتها، وعرفته انها مسافره وراجعه بلدها. ساعتها كوين بيزعل جدا. وفعلا تاني يوم فرانك وروبن بيروحوا المطار علشان ياخدوا اول طياره راجعه بلدهم. فجاه روبن بتتكلم مع فرانك وعرفته انها مش هتقدر تكمل معاه بسبب خيانته ليها، وكمان عطته الخاتم بتاعه. ساعتها فرانك بيزعل جدا لانها سابته. المفاجاه ان كوين خف وخرج من المستشفى وراح المطار عشان يودع روبن، لكن للاسف روبن كانت خلاص سافرت. فجاه روبن بترجع بالطياره، وساعتها كوين لما شافها ما كانش مصدق نفسه. راحت قربت منه واتكلمت معاه وعرفته انها بتحبه جدا وعاوزه تكمل حياتها معاه. وبكده يخلص الفيلم. لو عجبك الفيلم دوس لايك واشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد، وسلام.